واش تاني تسحقي؟ واش تحتاجي؟ هادو هم ليك، هاد الاخرين. اللي حاب يخدم الجوهر الحقاني يقدر، يعني نفس الشيء. نعم، ايه، برك الجوهر الحقاني راه غالي. يعني هكذا باش نسهلوا حتى les jeunes filles، يعني اي الناس يقدروا يلبسوا تقليدي. روحها شغل كي تشري هذا من برا تشريه غالي. تقدر تتعلم وحدها وتخدم روحها وتوزع. شفاي على اول حاجة خدمتيها؟ اول حاجة خدمتها gourmette ليا في العيد. gourmette. الله يبارك، ما شاء الله. نشوفوا معاك، نبداو نشوفوا الطريقه. ايه. حبيت تجلسي، تفضلي، مرحبا. الان باش نشوفوا الطريقة مع بعض. هنا كي بديتي فيه يعني. ايه، ناخذ واحد حبه، ناخذ مسمار هكذا. ايه، يقول لك زملاء ارفعي شوية من صوتك باش يقدر المشاهد. ايه. دخلنا هذا المسمار داخل هذا الجوهر. و هاد la pince يعني. هاد ولا الملقط. ندوروه هكذا حتى وين تحصلوا هذا الشكل. نكملوهم كامل كيما هكذا، يولوا لنا هكذا مجموعة كيما هذه. نجيبوا هاد اللويزه. هادو يتباعوا هكذا جاهزين؟ هاد اللويزه نجيبوها. Les motifs. نقطعوا شوية من السلك هذايا. ديروا جهة طويلة وجهه قصيرة. باش تقدري تقطعي. دوروا هكذا باش ندخلوا منهم. ناخذ عدة الخيط، يعني ديري في كل موديل وباش تخدمي فيه. ماشي كامل les modèles. موش نفس الشيء. هنا تعطيك الشكل دائري هكذا كما. نعم، من بعد نشكلوا هاد la boule، ومن بعد نعاودوا ندخلوا لويزه منا، نكملوا كامل. تكملي العقد. OK، شحال يستغرق خدمة هكذا؟ هو كي تقعدي معاه في نهار، تقعدي معاه هكذا يستغرق شوية وقت، واحد 6 سوايع هكا كي تقعدي معاه، بصح كي تكون شوية تريحي شوية. لازم تركزي يعني. Même لازم استراحة parce que يتعب شوية. وما كيشوفوه جاهز يقول لك ساهل. صح، هو كي تكوني تخدمي فيه يتعب شوية. انت وين كي تسوقي هاد المجوهرات؟ عندك محل ولا على مواقع التواصل؟ وثاني كي كومونديو من عندي تعرض على في المحلات. انت اللي يعني يقترحوا لك الموديل وانت تقدري تخدمي نفسه. نعم. Même خمين داك نكري هكا تجي في بالي عفسه نشوفها في الخيال تاعي نديرها على ارض الواقع. هذا الجبين. هذاك نفسه انت خدمتيه ثاني؟ انا خدمت منا يعني بطريقة شوية عصرية. هادو تاع الالوان ولاو بزاف دارجين ثاني، شوفوهم مطلوبين يعني. درتو مع القفطان. هذا ثاني جميل. كملتي وحده؟